شكون فيكم اللي ما تنجحش معاه العجينة تاع المسمن وتتقطع معاها مهما كانت نوعية السميد ولو كانت جيدة؟ اليوم جبتها لكم طريقة سهلة بسيطة. وصفة تاع يعني محاجب بصلصة حارة وبنينة وعجينة ما تتقطع معاك ما والو. صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة وسلام. نروح لطريقة التحضير. هنا حبيباتي أنا درت بول كبير، نتوما تقدروا ديروا بالكاس ولا بالغرفية شوية صغيرة. درت هنا 3 كيسان عفوا 3 غرفيات كبار تاع السميد الرقيق كامل. درت عليهم غرفيه غير ربع تاع الفارينه. فارينه تقدروا ديروا غير نص، كيما تقدروا تستغناو عليها كامل. بس انا في المحاجب نبغي نديرها، نبغي نزيدها صح. هنا خلطت غايه هذاك السميد تاعي مع الفارينه. بعد كينا جبت الماء دافي، كما تعرفوا انا في البرد درت الاولى الماء دافي، لميتها بالماء دافي. بصح قبل هذا غادي الماء نحط فيه الملح. هذا السر الاول بنجاح المسمن. سورتو لا كان عندك الملح شويه خشين كيما تاعي، بصح لا كان عندك هذاك الملح اللي يجي رقيق بزاف بزاف كيما هكا يجي رقيق اكثر من السكر، هذاك ما ديريه عادي، ديريه فوق العجين فوق السميد تاعك نورمال. بصح لا كان السميد تاعك عفوا الملح تاعك خشين كيما تاعي، نفضل انك ذوبيه غايه هكا بيديك. كي ذوبلك شديري صفيه، لازم تصفيه باش العجينه تاعك ما تتقطعلكش. غادي لو كانت تخليه غادي بعد كده كي تقعدي تحلي فيها هو اللي يقطع لك العجينه. صحيح خواتاتي، هذا السر الاول. غادي نعطيكم كامل لي زاستيس باش تنجحوا في العجينه تاع المسمن نتاعكم يعني ويجيكم الشباب ولا المحاجب كيف. انايا صفيتها كما شفتوني وبديت نلم يعني بهذاك الماء الدافي، ومن بعد كي نزلت الماء. شوفوا في هذه الكميه شفتوا قريب 4 دات لي 2 غرفيات تاع الماء بهذيك نفس يعني الكيله، دات لي 2 كيلات تاع الماء. درت 3 كيلات سميد مع كيله غير ربع تاع الفارينه، دات لي 2 كيما هادو بالضبط، يعني مقدار مضبوط. انا بقيت نلم غير بشويه غير بشويه. المهم العجينه تاعك ما تروحيش تخفيها بزاف تطلقيها بزاف، هي غادي تزيد تريح وتزيد تنطلق لك وتولي من بعد كينا ما تنحلش معاك وتتقطع كامل. لو كانت كتري لها الماء فوق اللازم ما تنجحش معاك والله. شوفي ما تجيكش يعني كامل شابه. هنا بقيت نلم انا كما كتشوفيها غير بشويه بشويه بيديا، نعرف العجينه تاعي كيفاش راهي. المهم السميد تاعكم لازم كامل يتشرب بالماء. صحيح خواتاتي، هذه هي. هنا شوفوني نلم هكا بالعقل. باللي العجينه تاعي صاي راهي غايه طريه شربت لي كاع الماء. ندير قسمتها انا على 2 لانه كميه كانت كبيره باش نعجن بعد كينا غير بشويه. درتها في ساشي كيما هكا ونخلوها تريح. شوفوا تخليها تريح ساعه 2 سوايع. لا ما عندكش الوقت خليها نص ساعه وعادي وليها. انا ما نكذبش عليكم انا هنا بغيتهم مع الصباح للفطور. هنا كانت 8 كي ديت ولدي جيت درتها وخليتها يعني ريحت، وجدت هذيك لاصوص على جهه طيبتها وقضيت صوالحاتي. ما جيت نكمل صوالحي لقيت العجينه تاعي صاي ريحت، وطيبت لوليداتي محاجب حارين وحاميين. انا جبت البصل، درت 4 حبات تاع بصل بهذا الحجم. شوفي جاوني زعما جاوني تقريبا قولي نيشان، بصح ماشي كاع ديك الكميه. انا درت نصهم مسمنات ونصهم حاجب يعني مدلوك تاع الطاجين. انا قطعت البصل كيما هكا عشوائي. نتوما تبغوه مقطع قطعوه، انا نبغيه مطحون. ما نكذبش عليكم ما نقدرش ناكل محاجب فيهم داك البصل طويل، ما لا غالب كل واحده والذوق تاعها. انا نفضل ناكلهم كيما هكا. قطعت البصله المهم طحنتها كيما شفتوا كامل، حطيتها في مقله. من بعد كينا البصل اللي بقى لي طحنت معاه حبه فلفله ودرت معهم الثوم لازم ديروه في المحاجب باش يجيكم ابناء. شوفوا كيفاش قطعته، ماشي رابيته كاع طلق لي الماء، لا كشور غير جيست قطعته بصح رقيق، ماشي هذاك البصل اللي يجي مقطع خشين انا ما نقدرش ناكله. المهم حبيباتي قطعت هنا الكميه الزوجه كما قلت لكم. درت معاها حبه كبيره تاع فلفله هاولي قطعتها ايوا وحطيتهم مع هذاك يعني الطاجين نتاعي. من بعد كي تاني زدت رابيت طحنت الطوماطيس واحد 4 حبات ولا تاع طوماطيس، ودرت معاها تاني تاع القوطي هكا باش تقطع لكم
غايه. هنايا طحنت الطوماطيس تاعي وحطيتها فوق هذاك الطاجين، نقليتهم غايه كيما شفتوا، درت شويه تاع الزيت والثوم، وبعد كي نقليتهم شويه ودرت فوقهم هذيك الطوماطيس، وزدت فوقها تاني شويه طوماطيس تاع القوطي اللي هي طماطم معلبه، ايا وشويه تاع الماء، شويه تاع الملح، فلفل كحل، ولا عندكم الجوه تاع الحار تقدروا تطحنوا الحار، بس انا على جال ولادي ما درتش الحار مطحون، درت غير الهريسه، يعني اللي يبغي الحار درت له الهريسه. كما تعرفوا عندي ولادي صغار ما ياكلوش الحار. درت الطوماطيس تاع القوطي هنايا، ايوا وقلت لكم درت الماء فلفل الكحل والملح، هذا ما كان. ولا كان تبغوا معاه الشحم طحنوا شويه شحم وديروه يعني مع الحشوه تاعكم عادي. انا ما بغيتش نديره. انا حبيباتي ديروا كاس ولا زوج تاع الماء وخلوها طيب على نار قليله. انا قلت لكم انا كان الصباح، هي درتها هي الاولى باش تبرد لي، فهمتوا؟ باش من بعد كي نكمل قضيان وكل شيء نتلاقى فطوري واجد عليا غير نطيبهم او نحطهم حاميين. كما نعرفوا المحاجب ناكلوهم هما حاميين. انا هاوليك درت الحرور، درت فلفل كحل، ايوا ونخليها يعني الطيب في خاطرها حتى تولينا حميمره وتولي يعني شويه ناشفه، ما تخلوهاش بزاف فيها الماء باش ما تقطع لكمش العجينه نتاعكم، ونخلوها طيب. نولو هنايا للعجينه نتاعنا. هنايا خليتها واحدة نص ساعة ولا قريب ساعة، المهم انا عطيت لها غير شوية تاع الوقت صراحة، كاش عندي الوقت بزاف. العجينة كل ما تريح كل ما تولي شابة. شوفوا كيفاش جات، يعني شوفوا بالعين راهي تبان بلي عجينه شابه، ما راهيش عجينه مقطعه بزاف، ما على باليش خفيفه بزاف تولي تتفزر هكا تنحلك، لا ما تزيدي لها لا الماء لا والو. عطيناها الماء في الاولى حقها الكافي. هنا نبدو غير نعجنوا فيها هكا بشويه، ندو نجيبو غير شويه، واحد 4 دقائق ولا 2 دقائق ولا ماشي بزاف، نعجنها غير شويه. ايوا واش ندير، نعاود نخليها تريح، نحطها في ساشي ونعاود نخليها تريح تاني نص ساعه واحده اخرى باش ما نتعبوش رواحنا بالعجين بزاف. نخليها تريح تاني واحد نص ساعه تاني، تلقيها طلقت روحها غايه، طلقت روحها زعما علامه كاع. نعجنوها كيما هاك. شوفوا راني نوري لخواتاتي سورتو المبتدئات. والعجينه الزاوجه تاني حتى هي نعجنها كيما اختها ونحطها في ساشي هكا باش نكمل كميه كبيره. انا المريضه شويه من يدي البنات ما نقدرش نعجن بالكونتيتي الكبيره، وكما نعجنش غير بكميه صغيره ما نقدرش. هاوليك يعني عجنيه ساهله ماهله، ما فيهاش كاع يعني هكا، ماشي واعره، ماشي حاجه واعره ولا كلي تجيهم واعره. كي العجينه تاع مسمن تكثر لها الماء وكي تجي تعجنها تصيبها طلقت كاع روحها، تبقى تزيد غير في الفارينه ما تجيش شابه، كتكثري لها الفارينه بزاف تجيك عجينه معلكه. انا ثاني خليتهم يريحوا كما قلت لكم واحد نص ساعه، شوفوا خلوهم حتى لساعه واحده اخرى ونبدا تاني كنعجن فيها. شوفوا كيفاش تطلق روحها ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا انا مداري نخدم هكا الرقاق وكاع، بصح ما نزيدلاش الفرينه كيما هكا، لا ندير لها غير مغرفه وخطرات ما نديرش كامل. تاني العجينه لازم تبقى كيما هكا ولا اكثر منها، لازم ما تخفوهاش بزاف. هذاك هو السر نجاح العجينه تاع مسمن بصفه عامه، تخدميها محاجب، مسمن مقلي، مسمن طاجين، كيما تبغي نتيا. هاوليك هنا المره الزاوجه اللي نعجن فيها، انا غادي نخليها تريح تانيك، ايوا ونقرصوها مع بعض بصح شايله نعجنوها ليق غايه. هي كي تسمعوها تولي تطردق معاكم، دير الطرك ودير واحد البليطات هكا، فقاعات تاع هواء تخرج لكم واحد الهواء، تما تعرفي عجينتك باللي راهي ناجحه تاع الصح، فهمتوا؟ هنا غادي نغطوها، لازم كل مره تغطيها بصاشي ما تخليهاش للهواء، لانه دير لك تتشكل لك واحد السميد من الفوقه تاعك ينشف وتولي بعد كده تغابنك. هاوليك هنايا عجنت تاني هذه ما شاء الله راهي هايله. ولي سقسوني على السميد اللي انا خدمت به، انا خدمت بسميد موله العلبه تاعه اورانج، انا نخدم غير به. والمبسس نخدم بالعلبه الزرقاء، نخدم غير به يعجبني بزاف. وانا اصلا نتلاقاه غير هو في الحانوت السوبرات يعني اللي نشري منهم، نتلاقاه غير موله. لقيت ريا تاني شباب، قالوا لي كنزه تاني شباب، وشو تاني يا ربي انا زعما ما نعرفش بزاف سميد، نشري موله بزاف بالك شفتوني.
العجينه تاعي خليتها ريحت بواحد الربع ساعه برك. شوفوا كيفاش طلقت روحها العجينه كي تولي تلصق لكم في بلون دو طرافاي تاعكم ولا في القصعه تاعكم كيما هكا، عرفوا باللي العجينه تاعكم راهي ناجحه بصح، ماشي تلصق ستادير راهي زعما كاينه ديك المطلوقه. لا كان طلقتيها بزاف ما تقارعي لهاش تنجح معاك. انا هنا شوفوا خليتها ريحت لي غير شويه. شا غادي ندير دركا البنات؟ غادي نخليها تريح واحد ربع ساعه ونقرصها مع خواتاتي. صاي هذه هي يعني العجينه راهي ما شاء الله تبارك الرحمن. شا غادي ندير دركا؟ نخليها نغطيها نخليها تريح غير تما كيما شفتوا هكا. نجيبو غير فتيله تاع الزيت ايوا ونبدا نقطع فيها معكم. انايا ما بغيتهمش نديرهم كبار بزاف، درتهم غير متوسطين. تقدروا ديروهم صغار على تاوعي كيما تقدروا ديروهم كبار على تاوعي، كل وحده يعني ودير كيما هي تبغي. هاوليك عجينه تاعي ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني راهي توب دي توب. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله راهي هايله. شوفوا ناجحه بزاف. تبعوا برك الخطوات اللي قلت لكم والله العظيم غير تنجح معكم. راني وريت لكم كل شيء بالتفصيل. انا بديت نقرص فيها هكا معاكم ونخليها تريح في البلا. انا في البلا شوفوا من الاحسن كي تحطيها في البلا خليها 3 سوايع 4 سوايع، ديريها الصباح في الليل ديريها، كل ما تخليها تجيك هبال. انا كما تعرفوا درتهم كما قلت لكم في الفطور، خليتهم واحد الساعه، خليتهم بالك واحد الساعه. كي جات ال11 ولا 11 ونص ولا عاد كينا بديت نطيب فيهم لولادي. قلت لكم حامي طيبت النص والنص درتهم مدلوك، درته مدلوك تاع الطاجين، انا مسمن تاع الطاجين. انا لازم تدهنوهم من فوق بالزيت ايوا وغطوهم غايه الغايه وخلوهم يريحوا. بعد ما فاتت عليهم واحد الساعه هكاك صاي بديت نطيب لهم هنا في المدلوك في المحاجب تاوعي. شوفوا يعني ما شاء الله جاو هايلين، كل ما يزيدوا يريحوا كل ما يولوا شابين. هاي لاصوص تاعنا نص خليته كيما هاك ونص درت فيه الهريسه والزيت ووجدوا الزيت ونبدو نحلو في العجينه نتاعنا. هنا الطاجين تاعي اللي نطيبوا فيه راه يحمى نار متوسطه وخليته يحمى هكا باش كي نحط الحبه تاع المحاجب نصيبه يعني واجد. حاولي كان نبدو نحلو هكا بالزيت وحاولوا كميه تاع الزيت ما تكثروش فوق اللازم باش ما يجوكمش يقهموا، فهمتوا؟ يجوكمش مزيتين ويجوكم يقهموا. نبدا نحل فيها هكا غير بشويه خواتاتي. هاوليك غير هكا بيدينا هكا غير بشويه، وحاولوا ما تثقبوهاش، حاولوا انكم العجينه نتاعكم ما تثقبوهاش. يعني ما شاء الله العجينه انا شويه بوطاجي تاعي صغير شويه غبني. هذه هي فوق الطابله خير، بصح الريشو تاعي كي راه ضايع لي ما بغيتش نطيب لكم فوق الطابله. هاوليك نحلها كيما هكا. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا نجيب هذيك الجهه الفوقانيه هكا نهودها لتحت، والجهه هذه اللي منا نعاود نقلبها فوق اختها بصح غير في الوسط ماشي كاع الفوق لا. هاوليك غير كيما هكا فوق في الوسط ايوا ونعمر الحشوه في الوسط. تقدروا تزيدوا لها الفرماج تاع البيتزا، انا كان عندي بصح ما بغيتش ندير خليتهم على طبيعتهم. لا عندكم الفرماج تاع البيتزا تقدروا ترابوا فوقهم شويه فرماج، والحشوه تبقى اختياريات. لا كنتو نتوما تبغوا بزاف ديروا بزاف، لا كنت تبغوا غير شويه ديروا غير شويه. انا ما نبغيش بزاف معمرين هكا، نبغي غير شويه فيهم كيما كتشوفوا، ونبلع الاطراف كيما هكا ونزيد نبلع داك الطرف فوق خو غير هكا باش يجونا رقاق، باش ما يجوناش المحاجب اغلاظ. انا ما ناكلش المحاجب كيكونوا غلاظ ما نقدرش ناكلهم. رشوا الطاجين تاعكم بشويه تاع الزيت وحطوا حبه تاع المحاجب الطيب. النار ما تكونش عاليه بزاف، تكون يعني شويه تحت المتوسط هكا باش يطيبونا بعقلهم. رشيت فوقهم غير فتيته تاع الزيت ماشي بزاف، وخليتهم يعني يطيبوا في خاطرهم. مره على مره نقلبهم باش ما ينحرقوليش. نقلب فيهم حتى يتحمروا لي غايه ونقلعهم ونحطهم يعني في طبسي ونكمل بنفس الطريقه كامل محاجب نتاعي. هاوليك انا درت سربيته هكا ونحطهم يعني فوقها باش كاش الزيت ولا زايد تشربه لي هذيك السربيته نتاعي. راح نقلع هذه الحبه نشوف فيها يعني راهي غايه ونحطها يعني فوق هذيك السربيته
ونكمل معكم غير حبة واحدة أخرى نوريها لكم وتشوفوهم أكيد في طبق التقديم. كيفاش كي تخلوا لهم الوقت شوفوا كيفاش ينتفخوا ويحماروا ويجوكم هايلين بالبزاف. شهيتكم في الجنة يا ربي. انا هنا غادي نزيد معكم حبه هكا على السريع بنفس الطريقه الاولى. نحلوا العجينه بالزيت ونبدو هذوك الاطراف تاعها نجبدوا فيهم شويه منهم ونغلق كيما غلقنا المره الاولى على هذا الشكل. شوفوا يعني عجينه راهي تلعب وحدها. نعاود نجبد هذاك منا ونجبد هذه الجهه منا في الوسط وندير الحشوه في الوسط ونغلق منه من الاطراف ونحطوها يعني الطيب. هذه طريقه سهله تقدروا ديروا الحشوه من تحت وتبلعوا كما تبغوا انتم خواتاتي ونحطوها فوق هذاك الطاجين نتاعنا هكا باش يعني نحرشوا الزيت دائما ونحطوها الطيب نار تحت المتوسط. ما تقووش النار باش ما تنحرق لكمش المحجوبه تاعكم. بغيهم هكا محمرين يعني لو كان يكونوش كيما هكا ما نقدرش ناكلهم. شوفوا ما شاء الله هذه هي الوصفه نتاعنا لنهار اليوم بعد ما طيبتهم كلينا منهم وبقى الخير. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن جاو محاجب احمامرين وحارين والبنه بنتهم رهيبه. انا درت لهم الهريسه انا نبغيهم حارين هكا يشوفوهم يتاكلوا حامين ولا كان بردوكم حموهم غير في المقله. شهيتكم ان شاء الله يا ربي في الجنه. شوفوا يجوا رقاق ما يجوش كامل الخشان. انا يا شوفوا لو كان ما ناكلهمش رقاق ما ناكلهمش. نبغي العجينه تكون رقيقه ونبغيهم محمرين فيهم دوك النقاط الكحلين. شفتوا الفرق بين هذه وهذه؟ نبغي هذه نبغيهم كيما هكا نموت عليها. شهيت خواتاتي في الجنة. نتمنى ان شاء الله طريقتي تاع العجينة تاع المسمن بصفة عامة تعجبتكم وتجربوها وترجعوا لي خبر في التعليقات. عطيت لكم جميع التفاصيل والمراحل. شوفوا لي ديك الزين تاع المحاجب وكيفاش رقاق من الداخل يعني تاكلي زوج ثلاثه ما يقهموك ما يضروك رقاق بزاف ما يجوش كامل معجنين. المهم حبيباتي ان شاء الله يا ربي ما تبخلوش عليا بهذيك الجام. خلوني تعليق محفز واللي مازال ما دليش اشتراك في القناه فضلا وليس امرا. ان شاء الله ربي يفرحكم ويحققكم واش تتمنوا وان شاء الله ربي يرزقكم ما راكم متمنين في قلوبكم يا رب. نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة. نبغيكم نموت عليكم. سلام.